بها، ما يقدر حد يسخى بها، سمعوا جبال شني بها. اخوان، دابا كما شفتوا الجزار دابا حدا الرحلة هذه، هاد النعجه ان شاء الله أنا نوريكم التفاصيل كيفاش كتذبح ونعيش في المراحل ديال الجزار. قال لك السيدي هادي غيدير فيها 10 دقائق باش يذبح. اليكم التفاصيل. بسم الله، بسم الله، بسم الله. الدم ما خصوش يبان، الدم. غنشوفوا الرخله. جور جور، زوله من الدم، زوله. ها؟ انت الصديق، هاي شوف شوف، هذه الرخله مسكينه، عاد ذبحناها دابا ان شاء الله. هذه من بينوش الدم. اللوليه الفيسبوك ما يبغيش. شوف اللوليه هذه الثانية الخوت، نذبحوها ان شاء الله باش نعيشوا مراحل د كيفاش اجواء. الاجواء ديالها ضروري. وايضا هاد السوق كيف كتشوف. صور صور. ركزين اخويا، ركزين، ما شاء الله. صباح الخير الخوت، صباح النور، مزيانين؟ نتمنى الله تكونوا بخير. الدراري clients ديالي هما عاوتاني. الله اخوان، الصباح كان الصراحة شوية ديال الجو مشتي، خلي الشتا غطيح، الناس حبست الزيتون ما مشات فيه، فاذا به ضربة 11 وهي كتخرج لك الشميشه، ما شاء الله، كلشي خرج للزيتون. كنقول لكم نهاركم مبروك، الله يسهل عليكم، يسهل على الجميع. وما 12 الخوت، ان شاء الله غادي نمشيو للجامع شنو نصلي، الله يتقبل ويتقبل منا ان شاء الله. الخوت، شكون غنقول لكم؟ شكون غادي نقول لكم؟ شكون غادي نقول لكم يا خوتي؟ اجواء هذه الخوت كيف تتشوفوا، دار الطالب هي الخوت، ما شاء الله. هاد ال secteur مشينا للجامع ديال مصامدة ان شاء الله. طه فاتني مسخون، ها هو ماشي كيجري هنا، عاد لحقوه ما لحقناش. اختي خارجه شي شميشه الخوت وانا في الاحلام. كانوا الناس وبزاف الناس جاو للسوق النهار تقولوا ضيعوا نهار الخدمة، نهار الزيتون، كخصهم يمشيو الصراحة، خصهم صراحة يمشيو، لان نهار زايد في كرخاوه. تبارك الله، هذا الناس سقطات الزيتون ديالها، ديالها سقطات، سقطات.